ابو القزازير. اخوي امشينا. وين؟ نروح نقص ال wire مال الكهرباء مال ابو فراوله. كان ما تروح انت وحدك. امشي وياي، ما على مود اصعد فوقك لان ما الوح. كان مطي؟ لا حشا المطي، اقصد حشاك، بس انت غير صديقي. امر، يلا يلا مشينا. يلا. منو؟ ها هم انت ايش رايد؟ را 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 را. ايه راه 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 راه. را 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 فلوس الكهرباء. ما عندي، يلا ولي. ترى نقصه ونذبكم بالسجن. ولك الذبان بالسجن تتعاون. هاي مال الشهر الاول والشهر الثاني بعد يومين وتعال. امشي ابو القزازير، اريد والله الا جزعة بعيشته هذا على هاي الطارده اللي طردني اياها. قل لك هو وين الكيبل؟ هذا الكيبل، تعال وياي. وين؟ هاي ايش بيك؟ وين صافن هذا؟ ايش بيك؟ يلا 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 هنا، يلا. اصعد اصعد اصعد. ايش بيك؟ دول اصعد اصعد عدل. يابا على كيفك لك موطي. اوه الكتر نسيناه. اوك. ايه. وين؟ اها. عافية. الله لا يوفقك. يوم يا ذابنا المصيبة. اقول لك شايف فيك تعرج من رجلك. غير اللي تليت. ها صدق لو قالوا البعير يعرج من ذانه. انا ابو عباس اريدك تسوي لي سحر مال المحبة الواحد، اريدك تخليه يكون يموت علي ويحبني. يا عينة الدليلين، بس هذا السحر يكلفك هواي. سهل ابو عباس، بس كون اريده مضبوط، ايش تطلب انطيك؟ اول شغله تجيبي لي بيضة مال ديج. ليش ابو عباس شنو الديج قام يبيض؟ اس نفذين وانت ساكته. اي امر المطاعه انا ابو عباس. ثانيا تجيبي لي ضرق مال هايشه. شنو قصة ابو عباس؟ ترى انت تضرق، ترى الهايشه السرجن يا معود. ولك تشككين بكلامي؟ بعد ما اسوي لك السحر، يلا روحي. لا انا ابو عباس لا تضوج، سهلة، بس دليني منين اجيب الغراض، ما اندل. موجودات عندي سعرهن مليونين، تشتريهن لو ترحين تدورين؟ اي انا ابو عباس انا اشتريهن، وبعد شو تريد؟ تعاي خلنا اشاورك بعد شريد، الدني يمي. يا فاسد ان الله يطيح حظ كبرتك والله. قبور لفتك. شنو ها ايش بيك؟ ما اعرف ايش بيها بعد. ها يلا هي كهرباء خفيفة. الله لا يوفقك. انا شعري طلع الكتر مجلوخ. يا بي. لو مو انت كان ما رحنا لل wire. ايش بيك؟ وبعد كم يوم نقص مال الضغط العالي مالتهم. لا تريد تكتلنا. لا لا ما راح. لا لا الا تريد. ايش رايد ولك؟ ها؟ اطلب قزاره فلوس مال شرب اريدهن هسه. هم لك عين وجاي لهنا ما لك ولا ربع. سمعت ايش قال لك؟ يلا منا. بسيطة، باكر بيوم القيامة يا ما الله اخذهم من عندكم. يلا ليك، عود اذا بي خير افتح هذا الموضوع يا ما الله، يلا. خويا مهدي انا مشاربك مهدي. ها اخويا بشر خيرك. احنا جيرانكم الجدد هنا بيتنا صارت وياي مشكلة، وقالوا الشق مال المنطقة مهدي وهو يحلها ليك. اي اخويا تبشرين. اقطعهم. ايش بيك؟ املخهم. ولا تشبيه شنو هو شو تقطعهم؟ افتهم شي انت؟ صاكه انت كل شيء. اسكت ولك. اي قول ايش عندك خويا؟ اكو واحد ضحك علي، نزلت له صوري واستفزني يريد فلوس، وانا هسه بشاربك. يعني انت ما تبطلن هاي سوالف كانت تدزن صور وتظلن تبكن. هن شنو نوع الصور؟ لك اثقل سبها اختك. خويا انا ما لي علاقة بيك، روح انت تتحمل ذنبك، من قال لك تدزين الصور؟ خويا انا بشاربك وبعد ما اعيدها بس خلصني من هاي المصيبة. استغفر الله يا رب العالمين، هسه ايش سوالف تحرمصين؟ بس يلا عمي راح اسويها لله، بس كون بعد ما تعيديها، تندلينه هو هذا وين بيته؟ يا خويا ندله. يلا امشي قدامه بالقزازين اريدك ما تقصر كون. تدلل. يلا. ها يا خي بشر ايش سويتي؟ والله يا خي رحت لهذا ابو عباس السحار. اي وبعدين ايش سوالك؟ حاكيته على مود السحر بس طلع فاسد يا خي. شلون يا خي؟ طلع فاسد؟ سوالك؟ ما سوالي شيء يا خي، ايش حد يسوي لي شيء؟ افصمه بالنص، بس تعال يسمع شي يقول لي. يا سخام وجهي يا خي، هذا صدق طلع فاسد، شاف منك وجهك تقول باطن مشك. زين وهسه ايش راح نسوي يا خي؟ خليها ورا الله والكاف بيصير. ونعم بالله، بس والله اذا ما طاها المهدي الا دتشب الشطب. اقول لك والله عندي خوش خطه. شنو هي الخطه؟ بس لا هم سحر. لا يا خيي، راح اسعف على ابو فراوله واخليه يتزوجني، ومن يتزوجني اخليه يزوج فراوله المهدي. ايش قلتي يا خيي؟ اي هاي خوش خطه، بس شلون راح تزحفيه لو تقنعيه؟ مالك علاقه يا خيي، خليها وراي، انا اعرف شلون راح اجيبه وانا اترخص. الله وياك يا خيتي، الله وياك. اقول وين صار بيتهم ذول؟ هذا بيتهم. انتم بس ترقبوا ايش راح اسوي بالقزازير. مشهودت لك. بعد قلبي. طلعوا متحرشين، طلعوا تحرشون بنات العالم، تبتزوهن. قابل لقطمهم. املخهم والله ملخهم. لا لا ما بيك هذول، ما لقيت غيرهم. انت ايش رايك؟ اجيت اسلم عليك. لا اليوم جبت لك ذولي يموتوك تموت. ما لك علاقه بها الضرق، والله جيت اشتري موبايلك، مو قالوا عندك موبايل للبيع؟ اي موجود. بيها مجال بس اشوف الموبايل اريد اشتريه. اي موجود. اي والله ما الله والديك. تعال لك، انت مو صاحبه؟ انت صاحبه ولا لا؟ والله انا ما اعرفه ويتيم وانا خالتي شهيده. انت يا ابوي، يا ابوي هلك تعبت. اشكرك اخوي ورحم الله والديك، تعبتك وياي بس بساعة الصور. اقول هو ايش قد كان طالب عليك حتى ما ينشر الصور؟ مليون. احسب حسابي صار مليونين. الله لا يوفقك بيض الله على المليون احسن لي. وين تعاي تعاي الشاقه وياك، تعاي تعاي، هاك هذا الموبايل، وبعد دير بالك بعد يضحك عليك وتدزي له الصور، افتهمتي؟ اي صار. يلا لهلك، يلا صدق لو قالوا سوي زين وذب بالشط. الله لا يوفقك المخبر، صار لي يومين ما طلع له شغلانه، قتلنا جوع. بس خاف اطلع والقي بالباب هذا، بس خلنا نقوم اشوفه بلكت ما هو. وهنا هذا بس على ابد هناك، بس اخاف اروح وهذا يركض وراي يظل. يا هاي ايش بيه بابا؟ بابا ايه وليش تردي نعل على ابوك؟ بابا شفتك واقف عبالي وش بيك؟ ما بي شيء، المخبل صار له يومين يركض وراي حتى قطع رزقي. يا بابا صدق تخاف من المخبل؟ ها؟ لا انا ما اخاف من المخبل، هسه رايح لشغل. حطتنا هاي فراوله. تعال على قديش بتكون هذا ما القاه. الله والله حلو واحد من يسوي زين الله الله. مهدي؟ ها قزاره. الله لا يوفقك، الله لا يعطيك، يوم يوم وقعنا بمصيبه. تدري انت اخوي بالقزازير وماكو غير هذا الحل، يعني شلون ماكو غير هذا الحل. والابني قالت هذا شجاع صديق وكريم. لا عبالك. يلا فدوه الها. بطل انت بالقزازير مشهودات لك. اقول لك ها انا راح اروح لخوالي اشتغل بعد ما اجي. لا ابو القزازير الشغله كان اخوي، عفناهم يا ابو القزازير عفناهم. تبغى تبطل هاي التفاهه. تفاهله وارتقاله. ها والقبر همزين راح اخلص من عنده. روح روح بلا جيه. ابا ابا يا همزين ما هو مخبل. ابا ابا نعل على وقتك من طلع. ابا نعل على وقتك راح اخليك مشكلة وقتي. ماكو بالمنطقة بس يعني الله لا يوفقك.